السلام عليكم، مساء الخير عليكم. عدنا والعود احمد، وراني رجعت لكم الزينات تاوعي، الشابات الفحلات العذرات تاوعي. واش راكم حبيبات القلب؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وتكونوا en très bonne santé. وقت ما لحقتكم la vidéo ديالي نرحب بكم وحده بوحده من 58 ولايه، نقول لكم يا ميت اهلا وسهلا والف مرحبا بكم يا العذرات. نورتوني وشرفتوني وشرفتوا قناتي والدار داركم والقناة قناتكم، وان شاء الله نكون كي الشمعة الضوايه في داركم. حبيباتي زينة التوعي، بنات بلادي الغاليات، ما تنسونيش بالاشتراك في القناة اللي ماهيش مشتركة واول مرة راهي تشوف فيا. وانتم الزينات بلا ما نقول لكم فرحوني وطرطقوا لي la vidéo ب les j'aime، جمجموا لي les commentaires ديالكم الشابين، يا لو كان تخليو لي قلب ورده اسقاس مقاس كيما تحبوا حبيباتي. واليوم الزينات كيما وعدتكم راني رجعت لكم ان شاء الله بقوة كيما يقولوا، ان شاء الله في تحضيرات يناير، مشترياتي ليناير 2024، سنة أمازيغية إن شاء الله سعيدة علينا وعليكم إن شاء الله يا ربي. إن شاء الله تدخل علينا بالصحة وستر والربح يا البنات، وإن شاء الله حبيبات قلبي يدخل علينا هذا العام الجديد تاع يناير بخير إن شاء الله يا ربي. وتانيك حبيباتي حبيت نقول لكم بلي هادو الايامات كامل les vidéos شابين فيهم تحضيرات رمضان، مشتريات رمضان، nettoyage، parce que ما بقاش ان شاء الله على سيدنا رمضان، يعني بقاو شهور، يعني يا ربي واحد شهر ونص هكذاك ان شاء الله يدخل علينا تاني بالصحة والستر والربح. mais دوكا البنات خليونا في يناير، واني حنعطيكم بزاف افكار هادو الايامات كيفاش تخدموا صوالح هكا باشياء بسيطة. نقول لكم حبيباتي كملوا la vidéo للاخير، حنشارك معكم كامل مشترياتي ليناير، ونقول لكم اسقاس امقاس مسبقا. دوك كامل يشوفوا يقولوا ابتسام قبيليه، والله يا البنات ماني قبيليه ما والو، mais تعرفوني وين تكون مناسبات تلقاو ابتسام حاضر ناظر بالنواظر. بلا ما نطول عليكم البنات نجي نشارك معكم واش كنت شريت ليناير. كما راكم تشوفوا شريت هذه العصابة ولا فوطه، وانا يا البنات شريتها قلت نفرشها une nappe هكا زعما كيما la nappe، ومن بعد هذيك درت في حالي يا البنات قلت نخدم بها les chemins de table و les sets de table. ان شاء الله البنات راني نستنى في صاحبتي راهي جاية في الطريق، من هذا المنبر نوجه لها dédicace، يعني عبالي تشوف فيا ونقول لها حبيبتي الزربي ارواحي، parce que هي البنات خياطة وهي اللي تعرف تخيط، mais انا نكون معاها ونصور لكم. Voilà، يحط تخدم لي les sets de table وتخدم لي تانيك حبيباتي deux chemins de table. Voilà، انا ما عنديش الخاطر فيهم البنات، نخفت لا نخدمهم ونخسرهم، قلت خليها هي تعرف تفصل وتعرف تخيط تخيطهم لي، يعني هذا ال domaine ماهوش تاعي، ما حبيتش ندخل روحي فيه. بهذا القماش البنات نخدم chemin de table الطابله الكبيرة والطابله الصغيرة، ونخدم تاني les sets de table. كي يوجدوا نوريهم لكم ونوري لكم الطريقة اللي حبت تخدم. بالنسبة للقماش كنت شريته ب80,000 normalement هكا يتباع داخل هذاك ال sachet. شريت تاني بنات هذيك القفيفه بزاف شابه، الاسعار ولا غير نسيت شحال. هذيك القفيفه ان شاء الله ندير فيها التشينه وندير فيها تاني البنان وكامل، وهادو هما الطبوقات اللي يديروا فيهم واش يقولوا له، يقولوا له الدراز هكا، parce que كيما عبالكم في السنة الامازيغية الجديدة نشريو هذاك الدراز البنات اللي فيه الكاوكاو، اللي فيه الجوز، اللي فيه الحلويات وكامل، فيه الشوكولا وكاع. بصح مليح البنات كي نشريو كل حاجة وحدها ونخلطوه وحدنا، parce que كي تروحي تشري هكا كيمد لك هذاك البلوط وهذيك التمر وهذيك الحلوة اللي مشي شابه، يعطيك هذيك الفوسكا الا تعرفوا هذيك تجي يابسة تكسر السنان. Par contre كي تشري هكا من كل حاجة شوية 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 وتحطي في السليلات تاوعك، راكي رايحة ديري دراز شباب وتعرفي وشنو هو النوعية تاع الحلويات اللي درتيها الداخل. ان شاء الله اليامات هادو الا قدرني ربي وخرجت وشريت حنشارك معاكم كل حاجة حبيبات قلبي. كيما راكم تشوفوا جبت زوج طبوقات، كيما عبالكم عندي زوج بنيتات voilà ليهم، وكاين اللي يديروا تاني الصيار ويديكوريوه. انايا حبيت هكا طبوقات ولا كفاني الحال وزدت شريت صيار نديكوريه معاكم. Sinon الزينة تاوعي هادية القلة كيما راكم تشوفوا نشربوا فيها الماء، وتاني نقدر نديرها ديكور ان شاء الله في الطاولة تاع يناير رايحة تكون حاضره ناظره، ندير فيها الماء ونشربوا بها. ودوك هادو اليامات ندير فيها القطران ونخليها كيما نقولوا نخليها تنشف لي عمالكم كي تشربوا فيها الماء تاع القطران شحال تجي بنينه هايلة. وتاني الماء في حاجة تاع الطين صحي. هذه الدربوكه البنات كيما راكم تشوفوا دربك دربك. تاني هذه الدربوكه تاعي ان شاء الله راني رايحة نديكوريها بهذيك الحاشية تاع اللي فيها ال thème تاع القبايل، ال thème تاع الامازيغ. هذه هي الزينة تاوعي. و bien sûr بلا ما ننساو خالتي فروجة، خالتي فروجة نا نا نا. البنات هاي لكم خالتي فروجة، هذه خالتي فروجة يا حبيباتي كنت شريتها من بجاية كي رحت لولو العام اللي فات، عندها واحد 3 ans ولا مازالت خالتي فروجه. شريتها souvenir، هاني صبتها في يناير حطيتها. شريت هذاك النافخ اللي ندير فيه البخور، وهادو هما زوج البنات اللي يحطوا فيهم المرقد ولا الهريسه ولا هادو الصغيورين ال cute، كانت مدتهم لي صاحبتي كيما يقول لك هادو تحبوا. هي تاني شرات دوزان تاع يناير، هي مدت لي هادو هما الزوج وانا مديت لها هديه حامله الشموع. انا تاني كنت شريت زوج هكذا، عطيت لها الفال وهي تاني مدت لي هكا، وكيما قال لك هادو تحابوا. عبالي دوكا كيشوفوا هذه الشمعة هكاك حمراء ومشعوله يقولوا ابتسام سحاره. يا اختي يا اختي ديناها غير في الشيعة، جميع وحده راجلها يحبها يقولوا عليها سحاره. والله والو يا البنات، هذه الشمعة شعلتها انا وبناتي، وهذيك الحمر اللي راكم تشوفوا فيه يتقاطر منها. شفتوا هذوك الشمع اللي وريتهم لكم، هذوك الحموره، كانت عندي وحده صغيرة، بناتي ولاو يذوبوا قالوا لي ماما خلينا نديروا لها دموع في الاحمر. ها ماشي شموع السحاره. تاني يقول لك ابتسام ما تشعل الشمعة يا اختي، خاطينا خاطينا والعياذ بالله. المهم ياك عاد تعرفوهم الشعب تاعنا كيشوفوا وحده راجلها يحبها ويموت عليها، يا اختي يا اختي تولي كزانه، تولي abracadabra. حبيباتي هذاك الطاجين كيما راكم تشوفوا، وهذا هذو زوج طباسه تاع عشاوات تاع ما تاع شخشوخه تاع طعام، ولا قولوا لي واش راكم حين طيبوا في اسقاسه مقاس البنات. انا بالك ندير طعيمه باللحم، الله الله الا قدر ربي، sinon بالك ندير رشته بالدجاج ولا بالك ندير شخشوخه، ça dépend. المهم واش كون حنطيب اكيد حنشارك معاكم. و bien sûr بلا ما ننساو البراج والبغرير، واش تاني à part البغرير، مقروط، الخفاف، هادو هما الصوالح الناس يديروهم. المهم حبيباتي كيما راكم تشوفوا هادو هما زوج طباسات تاع عشاوات كبار. عندي الثالث والله ما عم بالي وين راه، ما صبتوش parce que موالفه نسربي فيهم، بعد رحت الكوزينة ما لقيتوش وراني مزروبه باش ندير لكم الفيديو، قلت خليني منه. sinon انا عندي ثلاثة منهم، هذوما الكبار، وهذوك الصغار عندي ربعه. كنت حنشري 6 من بعد لقيت عنده غير 4، هذاك الحانوت كانوا خلاص له. شريت تاني هذاك الطاس تاع البن، وشريت 6 من هذوك طباسه تاع الطعام. كنت حابة نزيد نشري من تاع الشربه mais ما لقيتش، كانوا خلاص له. mais معليش البنات، هادو هو واش كنت وجدت اليناير. ان شاء الله حبيباتي ينالوا اعجابكم. هادو هما المشتريات تاوعي البسيطة. دوكا بقى لنا نزيد نخدم ال chemin de table. وشريت تاني طراشن راهم يتخيطوا عند الخياطة. شريت مترا تاع القماش تاني تاع القبايل وديتو تفصله لي، كيما اللي هذاك تاع القفه سوا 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 سوا. قلت لها ديري لي منو 6 طرشونات ان شاء الله باش كي نديكوري الطابله يجوا شابين ان شاء الله. شوفوا البنات غير نديكوري الطابله نشارك معاكم كل حاجة يا حبيبات قلبي. ان شاء الله نهار يناير. sinon هاد كانوا هادو هما المشتريات تاوعي. ان شاء الله واش راح نزيد نخدم مع صاحبتي، نحاول كيفاش نصور ونوري لكم. Voilà حبيباتي. بالنسبة للاسعار ولا غير نسيت يا البنات، parce que عندي شحال من اللي شريتهم هادو، ما عندي واحد 4 شهور هكاك من اللي شريتهم، كنت مخبيتهم. ومن بعد كل يوم نقول اليوم نصور اليوم نصور، ديروا لي courage باش نصور لكم. Même دوزان تاع رمضان كملت وشريت كلش، mais ارواحي انتي وقولي لي يا ابتسام نوضي تصوري. بعيد الشر يا البنات، تقول عطاوني بقى دوس بعين صحيحه يا البنات. واش نحكي لكم، نجي رايحة نقول نصور نعاود نفشل. D'ailleurs غير remarquيوني عندي شحال مانيش نحبط لكم les vidéos كيما كنت à jour نحط لكم، لا غالب البنات. ان شاء الله نكون رجعت بقوة هذه الخطرة ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله ربي يبعد علينا كل عين حاسده تشوف وما تقولش بسم الله ما شاء الله، parce que vraiment يا البنات حنا صاحبات القنوات رانا نعاني grave من العين، malgré ما راناش كاسبين، مش كاسبين الناس، mais des fois هكا طيحي في عين شريرة تاع الناس اللي تحسد، اللي تقول لك هيه شوفي يذبحوا عليك، شوفي واش شرات، شوفي واش دارت، شوفي هيه من راهم يجيبوا الدراهم. وشحال من وحده تخلي لي في les commentaires موالفين من راكم تجيبوا الدراهم، من راكم تشروا منا. واش نقول لكم، نقول لكم شمروا على يديكم وسعوا وربي هو الرزاق يا اختي. ما تذبحوش علينا برك، قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق. Sinon حبيباتي عم بالي بلي قتلتكم بالهضره وانا راني عيانه، ربي عالم بيا. واش نقول لكم يا البنات؟ نقول لكم تهلاو في روحتيكم، ربي يفرحكم، ربي يدوم هناكم، وربي يعطيكم ان شاء الله كاملين واش راكم متمنين. وجميع وحده حلات كش حاجة من عندي في قلبها، نقول لك يا حبيبتي ان شاء الله ربي يقدرك وتشري ما خير منها. ونقول لكم اسكاس امكاس، ونحيي كامل الشاويه ونحيي كامل القبايل والامازيغ، ونقول لكم اسكاس امكاس اعراس. هاد واش نعرف نهضر، وحملاكم اطاس. هذه هي والقبايل كامل اللي راكم تتبعوا في قناتي، طرطقوا لي la vidéo ب les j'aime و les commentaires وكومونتيو لي بالقبايليه اسكاس امكاس اعرس حبيباتي. وساف ساف غوري افغوريا ساف غوري افغوريا حبيباتي. والله ما نعرف نهضر mais نقول لكم حملاكم هذا ما كان. تهلا في روحتكم وملاقاة الخير ان شاء الله، وان شاء الله نجوزو اسقاس مقاس امربوح ان شاء الله علينا وعليكم ان شاء الله يا ربي. وخليوا لي افكار واش راكم حابين نطيب لكم، واش راكم حابين ندير لكم اليناير. نحبكم ونموت عليكم، ان شاء الله نشارك معكم سهره شابه، ربي يفرحكم. ونقول لكم تهلاو في روحتكم وملاقاة الخير ان شاء الله. واستنوني حبيباتي في الفيديوهات القادمة ان شاء الله. ان شاء الله كلها نشاط، حيوية، طاقة ايجابية، مشتريات، تحضيرات يناير، تحضيرات رمضان 2024، تحضيرات يناير 2024. تهلا في روحتكم ونقول لكم سلام، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bye bye حبيباتي.